اسمع ابن العراق. ايه اكو شيء جديد؟ عنوان نيوز ناشره. ايه. السفيره العراقية صفيه السهيل الله يمد بعمرها. ايه. قسم من الحجاج العراقيين الموقوفين لديهم جرائم نشر سابقه بحق السعودية. اها. خل تسمع الحكومة العراقية. هذا تبرير. هذا تسمع الحكومة العراقية. هذا الخبر، هذا الوان نيوز، هذا موقع الوان نيوز مو إيه؟ هذا ناشرين هسه. صفيه السهيل، صفيه السهيل تقول هذا الحكي. إيه؟ لا هواي عندنا ناس تحمي العراقيين، لعد خلي يسمعون العراقيين. عمي هذا اسقاط للحكومة العراقية. يعني حقيقة دعوه تشتغل ضد بلده، بالسعودية والعراق. ما اعرف والله، ما اعرف. سفير السعودية مو سفير، يعني معقول هذا الموضوع؟ الحكومات تغطي على جرائم ابنائها، مو هي تسوي. العراق هو بريء، الرجل العراق عن مسؤول عن محاسبه عماد اذا اكو تجاوز.